جاهز؟ حسن عبد الكريم، شنو هذا المستوى؟ شنو هذا التألق؟ شنو هاي الاهداف؟ اكو موضوع غريب واصرار عجيب عند حسن قوقي، المن يريد يثبت وشنو يريد يثبت للناس وللجمهور؟ وما اعرف المن رسالتك تريد تثبت. اول شيء، بسم الله الرحمن الرحيم، الف الحمد لله والشكر. فرحنا جمهورنا، فرحنا كادر التدريب، فرحنا الاداره. اشكر اخوتي اللاعبين. يعني كل لعبه احنا عندنا نهائي، كل لعبه عندنا لازم نحقق ثلاث نقاط عشان نفرح جمهور الزوراء. وتدري اني يعني يمكن الوحيد اللاعب العراقي اجيت من نادي الكرخ الشاب، حصل ضغوطات ما حد محصله بتاريخ العالم. وانا اشهد. اول شيء عمري 23 سنة وشلت مسؤولية مال الزوراء، شلتهم على ظهري. عاد انا اتحمل. يعني اليوم حسن هو ابن الزوراء الاول ونجمه الاول. طبعا انا جمهور الزوراء تاني من يمي يعني الكثير، واني يعني اي واحد ينتقدني ما احكي وياه، ما ارد عليه، ارد عليه بالملعب. والف الحمد لله، الف الحمد حسن لله. شنو هذا السر مال ثلاثة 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 ثلاثة؟ بس انا هم شنو قلت الموضوع؟ لهم، قلت لك كابتن هسه اريدها بس اربعه، هسه بس تصير اربعه، ماكو كلها ثلاثة ثلاثه، شلبوا بالثلاثة خبلوني. حسن، الزوراء قريب من اللقب؟ اول شيء باوع، هو ماكو شيء بعيد. يعني نشوفكم زحفتوا للمراكز يعني اليوم الفارق 6 مع الشرطه، 7 مع الجويه، الامر مو صعب. الزوراء زعيم العراق. اول شيء كل موسم تدري هو منافس، واحنا منافسين للفرق، واذا الله كاتب لنا ان شاء الله ناخذ دوري وكاس. دوري قريب، توعد الجمهور؟ انا باوع، هو ايش كاتب الله يصير، ان شاء الله نوعدهم اي شيء نفرحهم. حبيبي حبيبي.